عسلامة عسلامة، مساء النور، مساء الفل، مساء الأنوار وأشرقت الأنوار. جيتكم اليوم بربع فيديو ليا. جيت بالحق وقلبي مليان كله فرحة اللي انا قاعدة نشوف في تشجيعكم ليا، واللي قاعدة نشوف في كومنتارات عسل منه يقطر بالطريقة هذيك، وحبيت نشكركم برشا برشا، وحبيت نشكر اخوانا زاد الجزائريين والليبيا، وبرشا برشا برشا بالحق برشا كتبوا لي كومنتارات، وبرشا كتبوا لي زاد كومنتارات شجعوني فيهم، قالوا لي برافو غدغود واصل هانا معاك، بقدرة ربي، ديما نتفرجوا في فيديوهاتك. نقول لكم نعم بوزينكم قداكم عسل. لهنا كلمتني وجدودة بنت خالتي، قالت لي اليوم عيد ميلاد، ماما، نحب نعملها surprise، اما راني نخرج مخر شوي من الخدمة. قالت لي باش نخلي لك المهمة لك انت. قلت لها الكتف لي يهز الكتف لي يحط. شكون عندي انا؟ عندي 5 خالات، ان شاء الله ربي يفضلهم وان شاء الله يعلي مقامهم يا ربي. اما خلخولتي هذية محبتها خاصة في قلبي، كي تطلب عين من عينيا نمدها لها من غير حتى تردد. عملت réservation في بيست فويس، وركحت لها العشاء وركحت لها الجاتو ونظمت لها القعيدة والدنيا الكل رجلتها بتليفون. من التليفون كلمت، بيست فويس، ريزيرفيت على كل شيء. لهنا من بعد كي تقابلت مع بنت خالتي، مشيت باش ناخولها les bougies، اما ما لقيناش حاجه، لقيناهم كلهم تغشش صغار. قلت لها اجا ناخذ لها واحد flamme، هكايا يشعل حاجه وحويجه. لهنا وصلت انا وبنت خالتي البيست فويس، خليت خالتي وبنتي يستناو قاعدين، ومن بعد ما في بالهيش رايب حتى شيء، راهو على اساس باش نعمل انا وياها قهوه ونروح انا وياها وسجود. لهنا كانت المفاجاه اللي دخلت انا وبنت خالتي مسكينه، قالت لي يا بنت الحرام فهمت. حسيلو هي قعدت في البلاصه الغالطه، اما احنا انا ريزيرفيت راني لبرا، وخرجنا قعدنا وقعدنا نشوفوا في المنيو شنيا. بالحق ماكلته بنينه برشا، وقعدنا نشوفوا في الحاجات اللي نجمو ناخذوهم. انا بحكم راني خرجت عشيت مع لوستي فاطمه، وعجبتني اللازانيا عندهم بالكدا بالكدا، عاودت خديت لازانيا، وخالتي خذيت plat مقرونه فيه ال champignons frais وفيه الكروفيت وفيه ال escalope mélange حسيلو. وجدوده خذيت صحن شاورما شرقي، بالحق بنة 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 عالمية، الشاورما اللي ذقتها بالحق عالمية، وفيها légumes sautés وفيها كل شيء. لهنا كملنا تعشينا. الحقيقة الماكلة كانت بنينة برشا، بنينة بنينة، واللازانيا مشخشخة بالجبونات ومشخشخة شو اسمه هو اللي نقولوا معانا الحبق، بنة عالمية بالحق، بنة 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 عالمية. كملت العشاء، قمت هكايا قلت لها تاتا باش نغسل يدي، انا نعيط لخالتي تاتا قلت لها باش نغسل يدي، وانا بالعاني قمت باش نختار خاطر ال serveur قاري راهو الجاتو ما عادش. قمت خديت لها تشيز كيك كيما تراو، والعباد الكل ولاو يصفقوا، والعباد الكل فرحانين ونغني يغنيو معانا. كيما تراو عملنا جو عملنا جو عملنا جو. خالتي هذية راني بالحق، قد ما نحكي عليها وشوية، قد ما نحكي عليها وشوية، بالحق، نحبها حب كبير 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 كبير، يا لله على حبي، يا لله على روحي، يا لله على خلخولتي المزيانة، يا لله على الزين والعين والحوت على روحي، نحبها برشا برشا. وبالحق، كمية الحب راني اللي، نحبها لها هي تعرفها علاش تتفرج في الفيديو، تعرفها علاش نشورها في كل حاجة، تنصحني تقولي لهيكي ايه اعملها هيكي ليه. بالحق علمتني برشا كيفاش نتصرف في الحياة، كيفاش نتصرف في الفلوس، كيفاش هكا نستعمل الكمية متاعي، ما كنتش نعرف. بالحق، نحبها حب كبير كبير كبير. ولهنا جيت عادة باش نعرفكم على الدويرة وباش نعرفكم على داري الجديدة الصغرونة المتحفنة. لهنا راني قمت الصباح لحد قلت خليني نقوم، بالحق هي نظيفة وربي فضل لي خالاتي، راني انا نخدم وخليت لهم المفتاح. كل مرة واحدة فيهم تجي ترتب حاجة، ترجع لي حاجة، تبش لبلاصتو. لين بالحق لقيت جيت عشية من العشيات لقيتهم كملوا لي كل شيء، وانا راني حتى كي نجي من الخدمة اللي نخلط عليه معاهم نعاونوا في ساعة راني ونرجع نخدم ما نقعدش. خلوا لي الدار كان على التسييق اكاهو، بالحق يرحم والديهم. خلوا لي اكثر حاجة راهم رجعوها لي هي البيت النوم، وانا كي نجي في الليل نطوي ال glace. رجعوا لي الدبش متاع الكوجينه، نخلي انا juste كرتبين ونخلي الحاجات اللي باش نزين بيهم. ديما كل ما نجي العشية كان نقعد نعمل في هكا شوية فيها ونتكا نتعب. خليت زاد الصاله، قلت لهم انا نحب نقدي الصاله، اتو نوريكم كيفاش شاركت معاكم الصاله. ما يدوم حال والله ما يدوم حال، بالحق الخالات نعمة والخال نعمة زيادة والله، وربي يفضلهم ليا وربي يشد لهم في صحة بدنهم. بالحق ريت انا نقول اي راسي ونلقى خالاتي الكل دايرين بيا، حتى مش بحذايا راني دوب ما نهز التليفون كل واحدة تعلق، نعلق على واحدة تطلبني واحدة. بالحق ربي يفضلهم وربي يخليهم ليا، وبالحق نحبهم برشا. لاني قاعدة هكايا نركح في الكوجينة، قلت خليني نحك الغاز ونحط نطيب حاجة عادة يزيني عاد من طلبين الماكلة، من livreur نطلب نبعث ماكلة، نطلب الماكلة. حاسيلو كل livreur نكلمه يقول لي كل عادة نجيب هكا هكا هكا. ايا قلت stop، يزيني من طلبين الماكلة من الريستورانات، خليني اليوم عادة نطيب لهم ونعمل لهم حاجة خفلف، وباش نولي بصراحة نعمل batch cooking باش نشاركو معاكم. كمانديت على les Tupperware باش يوصلوني ان شاء الله، غاليين شوية. خديت زوز حكوك les Tupperware، اما الباقي الكل باش نمشي نعمل نهار، باش نمشي l'Espace Maison عنا في وسط البلاد، باش نمشي من ناخو منه ال boîtes باللار هيكم يساعدوني بالكدا بالكدا في تخبيط الماكلة. شنو نعمل؟ مثلا نعمل صوص مقرونة هيك كحه ظاهره، اكم بعد نقلي لها قرون فلفل، نعملها برج بطاطا نقليهم هيك ظاهره. مثلا باش نعمل rôti نحضر كل شيء نص تياب ونخلي juste باش نرمي البطاطا في الاخر هيك هكاك. باش نعمل مثلا حشو متاع بريك ولا حشو طاجين مثلا نحضره ما نفقصش فيه العظام هكاك. باش نعمل حشو بريك زاده نعملو ما نفقصش فيه العظام، نخلي الحاجات هيك هما اللي يتعملوا في الاخر دوب ما نبدا نطيب. مثلا نعمل نحضر كسكسي اما ما نرميش الخضرة، كي نجيب باش نفور الكسكسي نرمي الخضرة هكاك. نحضر سلطة مشوية زاده نغرقها بزيت زيتونه، نحضر حاجات عندي زاده حاجات شايحه نحضرهم ونحطهم في ال congélateur ونمدهم direct. كي نبدا مثلا مزروبه ولا ما عنديش وقت باش نقف نطيب، نحط direct في ال four ونتعشاو. لهنا حبيت ننظم اللوحات متاع المونه، كيما وريتكم كيفاش حطيت المونه وكل. من بعد حسيتها ما عجبتنيش، شريت لها المنظمات تترو معايا كيفاش نظمتهم. بالحق نقعد ونقول بالحق حمد لله على النعمة، بالحق حمد لله على عطيهولنا ربي، بالحق حمد لله على صحة بدني، وإن شاء الله ربي يعطيني القوة ويعطيني الصحة وما نبخلش على روحي وما نبخلش على داري. بالحق البنات جاتني هكا، جاتني période وليت ناخو نعطي هكا شوية، نقول علاش انا نتعب في روحي للدرجة هذية، ومن بعد نقول ليه هذا نعمل فيه لبنتي. نعمل فيه لداري، ميسالش تعب مخلوف. كي نشوف بنتي بالحق بنتي متوفر لها كل شيء، تلبس بالقدا، نقري فيها، كي نخرجها ما نحرمهاش، الحاجة اللي تحب عليها أنا نجيبها لها، الحاجة اللي تطلبها نجيبها لها، أما ما نوريها لهاش. حبيت نعلمها كي يبدا عنا ناخذو، كي يبدا ما عناش نصبروا حتى اللي يوجد عنا وناخذوها الحاجة هذيك. أما راني أنا كي تقولي على حاجة راني في نهارها نجيبها لها، ما نقولهاش لا، أما راني ما نوريها لهاش، نخبيها. وكل مرة تقولي ماما ويني، نقولها ماما توك يبدا عندي فلوس ناخوها لبنتي، لين من بعد نمدها لها، بعد هكا بيامات نمدها لها. حبيت نشوف الصبر متاعها، غشيرك يصبر عليك بالحق، ما تحلوش عينيه برشا، ما يقولكش تو تو تجيبها له تو تو. وديما نقول ربي فضلهم وربي فضل لي بنتي، وان شاء الله يا ربي نراها في اعلى المراتب يا ربي. انا تعب عليها صحيح، اما ما نحبش مستحقه لحتى شيء. لهني حطيت المقرونه متاعي والشربه والحلال، ما كل شريت لهم المنظمات ورتبتهم هكا خير ملي كانوا مفرتين. لهنا باش نحط ال produit متاع المواد تنظيف، عملت له البلاصة هذيك حتى لين نشري له bac كبير متاع المواد تنظيف ونشوف له بلاصة نحطه فيها، والا باش نعمل انا فازة وين الماكينة تو نشاركها معاكم كي توصلني ان شاء الله. انا الحقيقة مازلت ما كمنديتش عليها، اما هاني قاعدة نشوف في روحي كيفاش نحبها باش نعمل meuble كامل، ومنه فيه تدخل فيه الماكينة، منه فيه وين تحط المناشف، وين تحط ال produit متاع مواد تنظيف. فازة عجبتني حلوة برشا، هاني قاعدة نخمم باش نعملها. لهني كملت من الكوجينه، دخلت لبيت النوم، الحوايج متاع سجود الكل، البيجامانات طويتهم، انا باش نوريكم كيفاش نطوي فيهم وما يشدولكمش بلاصة، وبالحق تلقى عندك برشا فضا باش تحط اكثر دبش. لهنا سجود حطتها بحذيه في البيرو متاعها تقرا، وكل حاجة ما تعرفيش نقولها ماما هجيلي. هي في اول عامها سنة اولى تبدل عليها ال rythme متاع الروضة وكل، نقولها ماما هجيلي، وانا هاني نسمع في بنتي ونشجع فيها هكايا، نقولها صحيت برافو هكا هاولين تاخذ ال rythme متاع السنة اولى. لهنا كيما تراو هذيا البيجاما، وخذيت راني بيجاما واحد اخر تنشاركو معاكم في فيديو اخر ان شاء الله، ومع روتين جديد مع حاجة جديدة باش نشارك معاكم المالح، كيفاش نصبر الفلفل، وكيفاش نعمل لك الحاجات هيكم متاع الجاري متاع الشتاء. استناو بركة يخليني اليوتيوب نوصل للساعات المشاهدة اللي قلت لكم عليها، ونولي نهبط فيديو طويل اكثر تتراو كيفاش نشارك معاكم الجو والتفرهيد. لهني الحاجة اللي نلقاها ما عادش تجي قدها نحطها على جنب، اللي نعرفها سايي حطيتهم انا من البارح فوق الفرش نحطهم على جنب. ريت كيفاش نعمل بيجامانات اوب يشدوا لي بلاصة اكثر ويبداو مرتوبين اكثر، وديما تلقى عندك الحاجات باش تحطهم بالكدا بالكدا. لغاديكا حطيت دبش متاع الشتاء، السجود والحاجات اللي جابتهم لها فاطمة. وهاكم تراو راني ندور ونرتب ونحط. نهار لحد عديته الكل واقفة بالحق، مرتحت الجملة، كملت سجود قرات وعبيت الفطور، فطرت انا وبنتي، وعبيت sac حمام تاع راجلي، قصد ربي مشى للحمام قال لي باش نعمل قهوة، ومن بعد العشية مخر نمشي للحمام. وعبيت انا زاد الفاليجه متاعي انا وسجود، وقصدنا ربي للحمام. كملت عملت حمام عالمي، وتعديت لصاحبتي حجامة، جبت شعري وعملت حواجبي، ومن بعد روحت جاتني خدمة في الدار، قعدت نخدم لل 12:30 متاع الليل في الدار هكاها. والصباح قصدت ربي مشيت نخدم 7 كالعادة، حضرت بنتي فطرتها هزيتها للجارد، وهكاك النهار يتعدى والحياة تستمر والنهار يتعاود نفسه. نفس النهار يتعود كل يوم، اما غير الواحد وكا ربي راهو اعطيه الصبر والقوة وصحة البدن وكهو. كيما تراو قاعدة نراجع في كل حاجة لبلاصتها. بديتو في المشتريات متاع الشتاء ولا؟ انا الحقيقة كمانديت على زوز دفايات بال drap، دفاية اللي هي drap، هي دفاية اما في شكل دراووس، ومعاها قشور متاع مخادد، ومعاها tapis. انا tapis الحقيقة ما عجبونيش ياسر، حسيتهم صغار برشا وما همش متاع بيت نوم. حبيت ناخد دفايه وناخد القشور متاع المخادد اكا هاو. عملت annuler لل tapis خاطر متاع ما همش اصلا متاع بيت نوم، هكا صغرونين على الاخر. لاني قاعدة نراجع في الدبش متاعي بشوية بشوية كيما تراو. تعبت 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 كيما تراو فيا بالحق، ولا تعب في وجهي ظاهر على الاخر. نستنى بالدقيقة والدرج وقتاش نكمل ونمشي للحمام، نستنى بالدقيقة والدرج وقتاش نكمل ونمشي للحمام باش نمد ساقية في الحمام ونكمد عظيماتي hop ونروح. قلت باش نروح نرتاح، يا اخي ربي بعث لي قصيم. هيا قعدنا نخدمو حتىش كما قلت لكم حتىش لل12 هكاك، ل12 وشويه. ومن بعد حطيت تعشيت انا وراجلي سوجوت، bien sûr تعشيت على بكري، 8 شدت بلاصتها رقدت. وبعديك قعدت انا وراجلي تعشينا، تفرجنا شوي في التلفزة، hop رقدنا، وكل واحد الصباح شد طريقه للعمل. نحب زادا ناخو بوف للبيت النوم، pouf coffre، نحط فيه الحاجات المسخة هكا باش ما يقعدوش، يعني ما نحبش نحطهم طول في الماكينه، خاطر كان سوفي حطيتهم في الماكينة يعني راي direct باش ندورها. وبحكم سوجود كل يوم تمسخ عادة، هاي دخلت هاي خرجت، هاني بدلت هاني نحيت، ما نجمش نخدم الماكينة كل يوم، على الاقل نخدمها نهار بعد نهار. او قلت ناخذ في فكرة من الباجات في الفيسبوك، حبيت نعمل pouf بال capitonné او منه تقعد عليه ومنه coffre تحط فيه الحوايج المسخه باش ما يقعدوش هكايا في السبت. وانا الحقيقة راني دار صغرونه وما نحبش، نحب كل حاجة شاده بلاصتها، ما نحبش اكا الزايد الزايد هيك ما نحبوش. لاني قاعدة نلم في الحوايج، نفركس في طابليت سجود، خاطر نلقى ساعات كويغط، قلمات، gomme، كل مرة نلقى حاجه. لاني قاعدة ندور هكا ونتفاقد في القجره اللي نعرفو داخل بعض وكا قاديتو، وحطيت ال panier زاد عملت فيها سليبات والكلاستات متاع سجود، وحطيت panier اخرى عملت لها فيها الخلاعي. ولهنا قاعدة نشوف لها كيفاش باش نلم لها المايوات نتاعها، حطيتهم على جنب باش نخبيهم في دبش نتاع الصيف. كيما تراو تعب البيت النوم بالحق، التعب وصابون والدنيا والدار. وبالحق انا قررت قلت نعود نعمل grand ménage بنهار الجمعة ونهار السبت نطيب الماكله، نعمل ال batch cooking، ونهار لحد نرتاح، ما عاد نمس حتى شيء، نرتاح نهار لحد نعديه كله راحة، خاطر بالحق تعبة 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 على الاخر. نعديه كله راحة واستجمام. كان باش نخرج انا وراجلي وبنتي او كان نخرج، كان باش نعمل قاعدة في الدار ونحطوا فيلم نتفرجوا فيه، نقعدوا في الدار. كملت لهنا الحاجات متاع ال glace الكل، كل حاجة حطيتها في بلاصتها. كيما تراو هذه ال nappe متاع طاولة الفطور، غسلته بيدي، حطيت له نكتة جافيل والصابون الاخضر، هكا يخرج يلمع لمعة كيما تراو. ما حبيتش نفرشو تويكا، قلت حتى لتتمسح عادة ونسيقها الكلي ومن بعد نبدا بالفرشين. لهنا كملت البيت النوم، ça y est نفضت الزرابيه لبرا، déjà كانوا يتشمسوا، وضربه ضربتين راني نطل خاطر قالوا فما شتاء، اما لا فما شتاء لا حتى شيء. ضربه ضربتين نطل نطل نقول تصب شي شتاء ما نشلقش بيها، خاطر انا في الدار الداخل. لقيت الشمس ما شاء الله، كملت شمستهم وعملتهم بال brosse بالقدا بالقدا، نظفتهم وطويتهم هكا على اثنين، فرشت لهم حاجة فوق ال table de nuit وحطيتهم. نسيق الدار تتفرش الكلي. صحيح راني دخلت بعضي، سامحوني. نسيق الدار وتشيح الكل ومن بعد نفرشها هكا هو، نبخرها ونقصد ربي للحمام او كحاجة ونحيتها من مخي. بالحق التنقيل ماهوش ساهل. شطر الدبش لقيتو تكسر لي، بالاخص الماعون متاع الكوجينه، الكيسان متاع التاي، و pourtant راني حطيتهم يعني منظمين في الكرادن وفرشت لهم ولفتهم بالكدا بالكدا، اما لقيت كود سكوت سكوت سمعون اصحنا الكلهم صحافي، لقيتهم الكلهم مكسرين. مش مشكل تجي فيهم ولا فينا. لهنا كملت قلت لك البيت كيما تراو، رتبت كل شيء، خليت كل شيء في بلاصتو، ما خليت حتى حاجة. لهني كنستها قبل ما نسيقها، نحيت التفشري في القاعة وكل حاجات متاع الدار. لهني كل غبرة متاع النقبين كيما متاع البيت النوم كي ركبت، لميت الدنيا الكل. عندي البالة بحذايا. لهنا بدا يتيح لي الهواء، نقعد كل شوي راني نطلع على الوقت، نطلع على الوقت على الحمام. قلت ما نحبش نعدي نهار كامل راني في الدار، بالحق تعبت وحسيت روحي سيء. كان ما نمشيش للحمام وتجي العشية ما عادش نجم لا ندوش انا لا تدوش الطفلة وترجع تقرا من غير دوش. اما تك تك راني درت فيها دورة حرة، درت فيها دورة ما هي دورة. لهنا باش نمسح ال glace متاعي كيما تراو، خاطر كي ركبوا راجلي وسلفي هو بيج ويعمل ال traces متاع اليدين، عملت له طشيشه متاع تروازونا هي اسمها، متاع كل شيء، وتنحي ال traces بالوقت. ريت ال traces بالوقت تنحي، ما تخلي حتى trace، تنحيه بالوقت. لهنا كملت درت عليها، راني الكل مسحتها، وراني ريت كي ركبوها راني مسحتها. بعد حسيت فيها هكا شوية مسين كي نحل انا البلاكار وكل ونرجع في الدبش لبلاصتو، قلت خليني كل حاجة تو تشد بلاصتها بقدره ربي ونرتاح. وكان نولي مرة في الجمعة نعمل gros ménage وتقعد لي دويره جمعه كاملة نظيفه. انا الحقيقة راهو ما عندي شكون اللي يوسخ لي، حتى بنتي كي تلعب راهي تلعب بال jouets نتاعها وتلمو. كانت قبل ما تحبش تلمو، تقولي انت فرتولي انت تلمو انت. عاقبتها عليها الحاجة هيكي وقلت لها كيما تفرتوا انت كيما تلمو، ما كانش قلت لها راني باش نلوحوا الكل، اوكا اقعد ما يبدا ما عندك ال jouets. بشوية بشوية ولات كي تفرتوا تستانست تلموا وحدها، ما عادش تقولي ماما اجا لم ولا حاجة. لهنا كملت راني من البيت النوم ودخلت للبيت الصالة. لهنا نحكي مع خالتي وراجلها من الشباك قاعدين في الدروج، خاطر انا كما قلت لكم راني نسكن عند خالتي، خالتي الفوق وانا اللوطه. وبعديك قلت له زيد شوية واهبط باش تعمل لي الشريطه تحت الدروج. عمل لي خيط هكايا شوية وقعد، قلت له اقعد ارتاح كمل قهوتك وايجا باش تكمل لي باقي الشريطه. كيما تراو لهنا درت على التريكن الكل الكل الكل، نحيت منهم الغبرة، نحيت منهم متاع النقبين متاع الخيط متاع الانترنت، هكا نظفت كل شيء كيما تراو. وتتشوفوا معايا باش نركب ال rideau وباش نرجع كل حاجة تشد بلاصتها كيما تراو لهنا. قاعدة نلم فيها وقاعدة نرجع في الذكريات كيفاش كانت، خاطر ماني قلت لكم راني عرست فيها، قعدت فيها الدرجي 7 سنين وغبت عليها عام بركة، وهاني تويك عاودت رجعت لها، وان شاء الله بقدرة ربي يا ربي نخرج للملك بقدرة ربي، بقدرة ربي السميع العليم. ان شاء الله ربي يحقق لي في كل حاجة في قلبي، وان شاء الله ربي يحقق لي في كل ما هو صعيب ويسهل كل حاجة قصدتها يا ربي. ريت راني نلم في الدار وقاعدة نمسح ونقيدي ونقول يا ربي سهل لي في كل حاجة أنا نحبها، يا ربي قويني واعطيني القوة وصحة البدن، يا ربي لا تخيبني. راني بالحق نمسح وقاعدة نقول في الدعاء هذاك. والله هي ما خيبوا الواحد راهو بلا جدار، أما ميسالش كي تعمل على روحك. وتقف على ساقيك بروحك. ميسالش نطيح ونقوم ونعاود نطيح ونعاود نقوم، مرة الفوق ومرة اللوطة، وبقدرة ربي انا نعرف روحي شنو باش نعمل، وان شاء الله ربي يعاوني وربي يقويني وربي يعطيني القوة على قوة. لهني كملت مسحت الشباك على خاطر باش نجيب الركب باش نركب فيه ال rideau. قلت قبل ما يركب ال rideau، déjà ال rideau راني نحيته من الشريطه، والبارح غسلته قبل بنهار، غسلته نهار السبت، نحيته من الشريطه و direct هكا حطيته حددته وعلقته. ريدوات راني ديما نحيهم ونغسلهم، وعندي ديما ال double، راني ريدوات عندي rideau متاع ال couloir و rideau متاع بيت الصالة، وعندي زوز ولا هما 3 ريدوات اخرين كيف كيف، اللي يتمسخ هيكا يهبط الماكينة يركب واحد نظيف. الغادي مازلت خالتي وراجلها قاعدين في الدروج يحكيو معايا، وانا قاعدة نركب في ال rideau. خالتي مسكينة فرحانة، قالت لي الدار حتى كي كريتها نحسها ظلام، ديما شبابكها مسكرين. قالت لي كي حتى كي نتعدى direct نطلع الفوق طول، خاطر مسنسه كينا لهنايكا تدقدق الباب تلقى الباب ساعات محلول، تدخل وينك، تتربج عليا، نضحك انا وياها، نلعب انا وياها، تبدل حوايجها تهبط تقعد بحذايا ولا نطلع انا بحذاها، نبداو عاد نهردو ونحكي ونضحكو. واستانست بيا انا نهارت اللي خرجت من هنا من الدار، صدقوني والله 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 قعدت يمكن قبل ما نخرج من هنا من الدار قعدت جمعة كاملة وانا مريضة، اكثر من جمعة كاملة مريضة بالفرش والمخدة والبكي اللي بكيت، ويمكن كان مثلي عبد عزيز عليا ما نبكيش عليه البكي هذاك والله. انا حاسيلو نهار وقت اللي جات الكاميونة تجتاز الدبش، قاعدة مسكينة خالتي في الدروج وكل عين تهبط دمعتين هكا، الدموع هابطة هكا، دموع هابطة. عرفتك مرضت عليا، هي مرضت عليا وانا مرضت، حتى بنتي مرضت كي بعدت عليها زادة. مستنسة بيها، مستنسة تطلع الفوق تعيط ماما نون وتزع مع الحمام، تطلعها تفطرها معاها فطور الصباح نهار لحد، هاي تهبط فطور الصباح وتهبط بحذايا انا نهار لحد. راس العام نعداو مع بعضنا، رمضان كيف كيف مع بعضنا، مرة نطلعوا احنا الفوق ومرة تهبط هي اللوطة، العيد الكبير كيف كيف، المولد، الدنيا الكل. والله ساعة قضية رمضان نتعارك انا وياها 200 عركة في ال marché، وكل رمضان باش نهبط نقضي انا وياها قبل بجمعة نقولها بجاه ربي خلينا نهبطوا على ساقينا، نهبطوا ثنية كاملة، وانا نحكي لها وهي تحكي لي، انا نحكي لها وهي تحكي لي، نبداو كي صحفة العسل، نوصلوا لل marché ولا لل Monoprix دار نتعارك انا وياها، انا نقولها باش ناخو هكا وهي تقولي علاش ايش تاخو هذيك، تاخذ هذه خير، وانا نقولها انت علاش شريت هيكي، هم هذوما زوز خير. كي نقول لك ما نكملوا القضية الا ما نتعاركوا 200 عركة في عركة. ريتا ربي يفضلها وربي يطول لي في عمرها وربي يفضل لي ميمتي ويديمها تاج فوق راسي، وبالحق وحتى هي ميمتي زاده ونحبها برشا برشا، وان شاء الله ربي يخليها ليا. لهنا كملت علقت ال rideau، ما نجمتش، عيطت الراجل خالتي، قلت له اجا ركب معايا ال rideau. مسكين صباح كامل وانا نقول له هيا اجا معايا، اجا قدي لي هذيا، اجا شد معايا هذي، والله مسكين ما يقوليش ليه، ويحبني برشا وفرح بالحق اللي احنا رجعنا لهنا. مسكين نهارت اللي جيت يحمل فيا ويبوس يقول لي مخيبها الدار، وحتى كي سكنوا فيها العباد مخيبها ظلام ومستنسين بحس سجود، وسجود هاي طالعه هاي هابطة تيكا. هاو لهنا عادة كما قلت لكم كملت ركبت ال rideau باش يجي هو يشد معايا كيما تراو، وكل حاجة راني حطيتها راي، كل حاجة مديتها راي نظيفة، كل حاجة في بلاصتها، حتى كي مديت المعون راهو الكل نظيف، الكرادن محطوط دوب هكا. كعاونوني خالاتي من الكردونة يرصفوا كل شيء نظيف، ما جبت حتى حاجة داخلة بعضها ولا حاجة غسلتها لهنا، لا. كي عرفت صاي باش نخرج راني. لميت دبشي في عقلي، عبيت معوني الكل ورصفته، كل حاجة عملتها في بلاصتها، خليت كل شي حاضر. لهنا كمل ال rideau ركبته، باش نعاود نقديه من غاديكا شوي وكهو. تو تراوها الدار كيفاش صغرونا ومتحفنا وهكا ملمومة محلاها. في الصيف راهي سخونة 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 على الاخر. قلت سخونة، في الشتاء سخونة على الاخر، وفي الصيف باردة باردة، فيها تقيلة عالمية. تعرف متاع عالمية، تقيلة عالمية عالمية. لهنا قلت له اطلع كملي هكايا الكوانات متاع ال rideau، نحبهم قد قد، ما نحبش حاجة خارجة على اختها. لهنا كملت نرجع في كل حاجة لبلاصتها. الديفونات هيكم كيف كيف راني جبتهم من الدار نظاف. القشور متاع الصالة الكل غسلتهم، غلفتهم، جوهم باهي. juste راني لهنا حطيت les jetés هكوما باش ما يتمسخوليش وكاهو. باقي الكل والدنيا الكل مريقلة كيما تراو. تنوريكم كيفاش رتبتها، تنوريكم كيفاش كل حاجة شدة بلاصتها، كل حاجة مرتوبة. تعبت بالحق، تعبت. ميسالش الواحد ديما صحة الابدان فيه، وديما يقول الحمد لله، ما يضيع شيء وما يصير حتى شيء، ديما ربي معاك، وديما ربي نقول ان شاء الله يا ربي معايا، وان شاء الله ربي حاميني وبالحق، وان شاء الله ربي يفضلني للروحي زاده. لاني كملت الصالة كيما تراو، كنستها. راني البيت اللي نكمل نرتبها راني نكنسها ونخليها كان على التسييق، نخليها كان باش نسيقها اكاهو، ما نخلي فيها حتى شيء كآخر. اعرف راني ما خرجت منها البلاصة هيك، راو كان الشباك راو نظيف، التراكن الكل ملمومين، الحيوط نظاف، البيبان ممسوحين، كل حاجة شاده بلاصتها، كل حاجة شاده بلاصتها. ان شاء الله باش نشارك معاكم فيديوهات اخرى كما قلت لكم، باش نشارك معاكم زاده مشتريات، باش نعدي معاكم نهار كامل في متاع المشتريات. لهنا كملت الدار، كي حطيت باش نسيق، حطيت الفطور يطيب، عملت مقرونة وعملت بريك وعملت تسطيره وعملت بطاطا لسجود وعملت لها فلفل حلو وعملت لها saucisse، تحب هي الحاجات هاكوما. لهنا فطيري حاضر، دويرتي نظيفة، باش نعمل بيكم تويكا دوره في الدار، واعطوني رايكم، وان شاء الله نتقابلوا في فيديوهات اخرى، وان شاء الله تراو من عندي برشا حاجات جديدة، وان شاء الله يا ربي ديما يكون فيديو جديد وحاجات جديدة وروتين جديد، ونوريكم بلايص زاده في بنزرت. انتم تنجموا ما تعرفوهاش، يعرفوها يمكن اللي يعيشوا في بنزرت. باش نوريكم برشا حاجات، برشا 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 حاجات. نخليكم مع الفيديو. هذه كوجينتي الصغرونة التحفونة كيما تراو، منظمة، كل حاجة شادة بلاصتها. عملت تبخيرة للدار. هذه البيت النوم، هيك التلفزة ان شاء الله باش نعلقها في بيت النوم، juste باش ناخولها ال support باش نعلقو فيها. هيك البيرو متاع سجود انا حطيته بالذمة فميكا باش كي تقرا ما يبداش فما حس ولا نبعدها على التلفزة. لهنا بيت الفطور، لهنا متاع السكاربيرة متاع الصبابط، هيك طبق فيه التبخيرة متاعي. وهيك سجود قلت لها رد بالك تدخل بشليكتك. هذه الصالة متاعي كيما تراو، هذه الدويرة صغرونة ومتحفنة وملمومة.